اهلا بيكم حبايبي، فيديو جديد. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. النهارده معانا فيديو جديد هنعرف مع بعض ايه تجهيزات الاسبوع الرابع. اتمنى ان الفيديوهات تكون بتعجبك وتكوني مكمله معايا للاسبوع الرابع. بنقول وصفات اللي مش متابع معايا ومش عارف. احنا بنعمل منيو للاسبوع، عملنا 3 اسابيع وده الاسبوع الرابع. بنعمل منيو للاسبوع، بنعمل تجهيزات في بدايه الاسبوع علشان خاطر تسهل علينا بقيه الاسبوع من الاكلات تكون جاهزه ومتوفره على طول عندنا. النهارده هنعمل تتبيلات حلوه قوي للفراخ والبانيه والستريبس، وهنعمل مع بعض الهمبرجر، وهقول لك على المنيو نفسه ايه هو عباره عن ايه، وتكملي معايا ان شاء الله في الفيديوهات الجايه. يلا بينا على طول نعرف عملنا ايه. ان شاء الله هنعمل ايه في الاسبوع الرابع. عندي هنعمل محشي، هنعمل كمان معاها فرخه حلوه كده، وهنعمل كمان فاصوليا باللحمه، عندنا كمان جلاش باللحمه المفرومه، هنعمل كمان معاها هنعمل في الاسبوع برضو همبرجر، وهنعمل كمان بانيه، وكمان هنعمل ستريبس. يعني هنعمل وصفات حلوه جدا، ومعانا كمان سمك في الفرن ان شاء الله. وصفات هتعجبكم جدا. يلا بقى نبدا دلوقتي في التحضيرات. اول حاجه هنبدا نعمل الهمبرجر بتاعنا. فهجيب عندي نص كيلو من اللحمه المفرومه، هحط عليها بصلايه كبيره مفرومه ناعم. طبعا انا واخده منها الميه سايبه فيها بس التفل. بعد كده هجيب عندي بهارات عباره عن ملح، فلفل اسود، 7 بهارات، بابريكا. تقدري تستخدمي بهارات للهمبرجر على بعضها كده من غير الحاجات دي كلها، بس انا بحب ان انا استخدم البهارات الموجوده عندي. خلاص ضربتها كلها مع بعضها كده، ويعني خليتها كلها كتله واحده، وبعدين ببدا ان انا اقسمها لكور، وتبقى كور متساويه علشان كل واحده من دي هتعمل لي واحده همبرجر. النص كيلو عمل لي تقريبا 6 قطع بالشكل دوت. خلاص، وهجيب عندي بقى المكبس بتاع الهمبرجر. هيحط كيس تلاجة بقى، انا مقطعه كيس تلاجة ليه مربعات بالشكل ده، وكل مربع ده هيبقى القطعه اللي هحطها للهمبرجر. وبجيب عندي المكبس وبحط القطعه بالشكل ده، وبضغط عليها بالغطا بتاع المكبس. لو مش موجود عندك بحطها بالكيس اللي انا كنت حطها عليه. لو مش عندك المكبس ده ممكن اي غطا برطمان موجود عندك، وبرضو بتحطيها وتضغطي عليها باي كوبايه عندك صغيره كده وتحطيها برضو. لازم الكيس ده يا جماعه يتحط، لانك لما بتيجي تطلعيها من المكبس بتطلعيها من الكيس. لو حطيتي على طول اللحمه على المكبس مش هتعرفي تطلعيها. كمان احنا بنحط الاكياس بين كل قطعه والتانيه علشان خاطر ما تيجي تطلعيهم من الفريزر ما يلزقوش في بعض، وتطلعيهم برضو يفكوا من بعض بالكيس. بتجيبي بقى اي علبه موجوده عندك وبتقفلي عليها، وبكده بقت قطع الهمبرجر عندك او وصفه الهمبرجر جاهزه على طول للتحضير. عندي هنا بقى فرختين، الفرختين دولت هنطلع منهم البانيه وهنطلع منهم الستريبس، وكمان هنستخدم الاوراق في ان احنا نستخدمها بعد كده في الاكل بتاعنا. جبت عندي بقى ادي اول فرخه، قطعتها كده من النص، وقسمت الوركين برضو لجزئين، وبشيل الجزء السفلي اللي تحت ده. وطبعا اهم حاجه يا جماعه في تنظيف الفراخ ان احنا نتاكد كويس جدا ان الجزء اللي ما بين الوركين ده بيبقى نظيف، ما نبقاش فيه اللي هي القطعه اللي بتبقى بني عامله زي الكبده كده. طبعا دي ما بتتاكلش خالص، دي بتترمي يا جماعه لانها بتبقى فيها كل السموم بتاعه الفرخه. هنا بقى جبت الصدر وبدأت ان انا اخليه زي ما انتم شايفين اهو بالشكل ده. شلت الجلد من عليه وبدأت اخد عندي الصدر الاولاني. طبعا باجي من عند القفص الصدري وبخلي السكينة ملاصقة للعظم، وباخد على طول من فوق لتحت، ما بنزلش واطلع كذا مرة. يعني ما باخدش السكينة طالعة نازلة، لا، من فوق لتحت بتنزلي على طول عشان الصدر ما يتريش معاكي، لحد ما يبدأ ان هو يوصل لآخر جزء اللي هو الجزء اللي عامل زي السبعة ده، وبتقومي على طول بالسكينة فاصلة عن العظم.
طبعا السكينه تكون معاكي حاميه علشان يعني بتبقى السكينه ما هياش كويسه ممكن تعورك. هنعمل الفرخه التانية بنفس الطريقه. فانا طلعت 4 صدور زي ما انتم شايفين اهو، وادي الصدرين بعد ما خليناهم. طبعا الصدور دي احنا مش بنرميها، احنا بنستخدمها في شوربه، في اي حاجه بعد كده ممكن احنا بنحوشها عندنا في الفريزر وبنطلع منها شوربه حلوه جدا. كل صدر بقى بيبقى فيه الجزء اللي بيبقى عامل زي الفيليه ده انا بطلعه علشان استخدمه في الستريبس. وكل صدر باخده على نصين 2 عشان نعمل منه البانيه. ما ترفعيش في الجزء بتاع البانيه علشان ما يبقاش ما ينشفش معاكي لما تيجي تسويه. بصوا الصدر يعني القطعة حلوة جدا. في القطعة التانية بتلاقي الحتة اللي عند الصدر من فوق بتبقى سميكة شوية، فانا بقوم مسوياها كده بشيلها، والجزء اللي انا قطعته ده بقطعه برضو للستريبس. يعني انا بستغل الصدر في اني اطلع منه البانيه واطلع منه الستريبس. فبجيب الصدر اهو قطعت خلاص اهو نصين اهمت البانيه، وفي الحته اللي بتبقى فوق بتبقى سميكه شويه دي ببدا ان انا اشيلها شويه كده عشان تبقى كلها مساويه لبقيه الصدر، ما تبقاش حته تخينه وحته رفيعه. وباخد الحته اللي انا قطعتها دي عملت بيها الاستريبس. بصوا طلع لي كميه حلوه جدا. وادي القطع بتاعه البانيه ما هياش رفيعه ولا حاجه، هي طبعا كويسه عشان خاطر زي ما قلت لك ما تنشفش منك وانت بتعمليه. هنعمل تتبيله بقى للستريبس والبانيه وكمان الاوراق اللي احنا طلعناها. جبت عندي فلفل رومي، كمان هجيب عندي بصلايه كبيره كده او بصلايتين، هجيب عندي كمان طماطمية او طماطمتين برضو حسب الكميه طبعا اللي انت هتتبلي فيها. يعني هحط البهارات عباره عن ملح، فلفل اسود، 7 بهارات، عندي بابريكا، عندي كمان زعتر وروزماري. هحط كمان وعندي كمان سماق، حطيت عندي شويه من الصويا صوص، وحطيت كمان شويه من دبس الرمان، وهحط كمان شويه من المسترد. نراعي الملح علشان الصويا صوص بيكون فيه ملح. هحط عندي كمان حوالي كوبايه كده من اللبن او نص كوبايه، وعندي معلقتين كبار من الزيت. والزيت يا جماعه يكون زيت ذره، ما يكونش زيت تموين، لانه بيبقى طعمه وحش جدا جدا، فنستخدم الزيت نظيف يكون خفيف. بعد كده هحط التتبيله على ال3 بولات اهو الموجودين عندي، البانيه والستريبس والوراك، وهبدا ان انا اقلب كل جزء كده مع التتبيله بتاعتنا. ادي الستريبس والبانيه، وادي عندي الاوراق كده هبدا ان انا احط التتبيله ما بين الجلد واللحم عشان يتشرب كويس من التتبيله. طبعا كمان من الحاجات المهمة ان احنا بنسيب التتبيلة على الفراخ اكبر وقت ممكن قبل ما ندخلها في الفريزر. يعني انا بتبلها وما بحطهاش على طول بقى، ما بعبيهاش في علب واحطها في الفريزر على طول، لا بسيبها تتبل كويس جدا الاول بره حوالي 3-4 ساعات كده الاول، وبعدين بعد كده بحطها في الفريزر، لانها اول ما بتخش في الفريزر التتبيل بتاعها بيقف. فاحنا نتأكد انها اتبلت كويس، وبعد كده نبدأ نجيب العلب بتاعتنا ونحط فيها الحاجات اللي احنا هندخلها بقى الفريزر. حطيت الستريبس وعندي ادي البانيه بحطها بالتتبيلة بتاعتها. يعني عايزه اقول لك الحاجات دي بتوفر عليكي وقت ومجهود، يعني مش عايزه اقول لك ازاي. انت شفتي اكيد طبعا معايا في ال3 اسابيع اللي فاتوا ازاي كنا بنطلع الحاجه على طول وهي متجمده من غير ما تاخد معانا وقت ولا اي حاجه. احنا متبلينها وعاملين كل حاجه وبنشتغل فيها على طول. حطيت ادي كمان الفراخ، طبعا عملت كمان ادي كمان الهمبرجر، عملت كمان طبعا سلقت اللحمه. انا عملت معاكم قبل كده طريقه سلق اللحمه. عملت كمان اللحمه المفرومه ازاي نعصجها، كنت عاملاها معاكم برضو قبل كده في فيديو. ما رضيتش بقى ان انا اعيد عليكم الفيديوهات تاني عشان ما اطولش عليكي الفيديو بتاع النهارده. تقدري ترجعي لاي فيديو من الفيديوهات اللي احنا كنا معصجين فيها اللحمه، عصجتها معاكم كذا مره، وعملت معاكم كمان اللحمه سلقتها معاكم كذا مره. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده. اتمنى ان الفيديو يكون عجبك، واتمنى انك تكوني استفدتي، وانتظريني ان شاء الله في بقيه الفيديوهات الجايه. اشوفك في فيديوهات تانية ان شاء الله على خير. باي باي.